شلونك حبيبي حسين؟ شلون صحتك؟ في جدر شمع، عندك مكاين نسائية حفافه، الفوريو، ماكينة الانزو اللي يكون عليها عرض. هذا القراصات القطعة تكون 500 او 1000 دينار اللي هي القراصات. صبغ اونو الغني عن التعريف، يكون خالي من الامونيا، عرض عليها سعر القطعة 13000 دينار، 7000 دينار فقط. 7000 لحد نفاذ الكمية. البوتيتشي يكون سعر القطعة 13000 دينار. يا هلا، شلونكم اصدقائي؟ هذا سنتر الامين، هذا صاير بمنطقة الامين الثانية، نواب الضباط، شارع الاسراء والمعراج، تحديدا في بداية شارع الاسراء والمعراج، مجاور جامع الاسراء والمعراج. مسوي تخفيضات وجايب بضاعة جديدة، كل شيء موجود هنا حقيقة. عنده شغلات ب1000 وحاجات ب500، ومسوي تنزيلات 45% على البضاعة الموجودة. خلينا نطب انا وياكم ونشوف ايش عندهم. وعليكم. شلونك حبيبي حسين؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ اذا تسمح لنا شوي ناخذ من وقتك. تفضل يا هنا هسه عندنا هذا القاطع، هذا كامل مال cosmetic، اذا ممكن شوي تشرح لنا عنه الله يحفظك. اول شيء مبدئيا ارحب بيك. الله يحفظك ويسلمك. تسلم حبيبي، لي الشرف. وان شاء الله يا رب المكان ينال اعجابكم. الله يعزك ويسلمك حبيبي. هذا القسم كله ميك اب اللي هو يتوفر به، نبدا باصباغ الشعر، باللي عندك حلا زيدي، عشبة حلا زيدي، عشبة حلا السولو، صبغ كولاجين، ال blonder الاكسجين، السبلاش زائد المخمريه. تمام. عندك المكياجات اللي هو ال foundation اللي يتكون من الفيتمي، المسكارات اللي ال essence، كريمات الاساس، زائدا انه عندنا عرض تكون هاي سنوية، سعرها 15000، عدسات، حتى تقدر انك تنام بها، اي اذيه للعين ما بيها. لازم انه موجود متوفرة كل الاقلام التحديد، كل المسكارات، splash baby powder الرباعي اللي هو يكون سعره 9000 دينار بعرض، والمفرد سعره 3.5، والثلاثي 5000 دينار. عندك تبني هنا عندك العروض، عندك مال ال foundation اللي هي كريمات الاساس بارقامهن اللي يجي رقم الواحد ورقم اثنين. عندك كريم TTX المعروف اللي كل انواع يراهم كل انواع البشرة. عندك سيرومات الشعر هنا يتوفر بانواعه المغذية، زائدا عندك التونرات، عندك هنا الواقيات الشمس، المصححات، عندك هيت شي يكون مال الشعر ال curly تقدر تستعمله، شغله كلش مضبوط. عندك الشمع، اوراق الشمع يتوفر عندك هنا هذا القاطع اللي هي اوبر المغذية للوجه. تمام. عرض سعر القطعة 1000 دينار بس متوفرة عندنا. عندك هنا هذا قسم القبطات المغذية للبشره، قسم الماسك وعلاج التصبغات، قسم المبيضات، عندك قسم الركسونات. تجي هنا هذا عندك قسم البودره، تمام، اللي هي الالتانتر، قسم المخمريه، قسم مسك الطهارة. ذني كلهن عليهن عروض؟ ذني كلهن عليهن عروض. وهذا هنا عندك يكون عندك هذا المخدر الكوري اللي هو يكون سعته 60% عرض خاص، سعر العلبة 20000. هنا عندك يتوفر عندنا عسل النوتيلا المسمن العام، عرض خاص سعر القطعة 8000 دينار. زائدا يتوفر عندنا هنا عندك حبوب الوجه اللي هو التسمين والتبييض، من شركة ريماس، موجود العام ويتوفر عندنا للوجه خاصة. هنا يتوفر عندنا قسم السيرومات الثلاثي اللي هو عرض خاص سعر السيت 5000 دينار، يوميا يكون عندك استعمال واحد. هنا واحد زائد واحد، المغذيات زائد الكولاجين للوجه، سيروم التمن، سيروم السي، يتوفر عندنا الماسك اللي هو غني عن التعريف. وبالنسبة للملابس دني العفو، قسم الملابس اليوم صار عندنا عروض من ناحية نفاذ الكمية، طقم كامل جميع القياسات، سعر الطقم يكون 25000. يتوفر هذا الشكل بهذا اللونين اللي هو الاخضر والتركوازي. زائدا هذا الطقم سعره 25,000، يكون بالاسود والكريم. عرض خاص، سعر القطعة السترة 10,000 دينار لحد نفاذ الكميه. هنا عندنا هيج اشكال يكون قياسات خاصه، سعر القطعة فقط 7000 دينار. زائدا انه هيج شغله عندنا تلبس بنوتاتنا، صار عرض عليها سعر القطعة 13,000 دينار فقط. عروضنا تبدا عندك من هيج set يكون كامل، سعر ال set 18,000 دينار، لبسه كاملة متكامله، 18,000 دينار فقط. زائدا يكون عندنا عروض اللي هو على شغله كلش حلوة ومرتبه، عرض خاص سعر القطعة 5000 دينار فقط، يكون الشتائي ويكون عندنا الصيفي ايضا. الاتراك يكون عندنا سعر عرض سعر القطعة 8000 دينار حد نفاذ الكمية. نبدي هيك عندنا صار عندنا عرض هذا عليه سعر القطعة 13,000 دينار بجميع الالوان والقياسات. قميص بجميع الالوان والقياسات فقط سعر القطعة 10,000 دينار. السترابلس النسائي يكون بالوانه سعر القطعة 10,000 دينار. قمصله جين كابوي ربع عرض عليها سعر القطعة 10,000 دينار. هيك قميص يكون عندنا اخر القصة لحد نفاذ الكمية سعر القطعة 13,000 دينار. السترة القصير الشامون بالوان اللي يكون هو الوردي والجوزي والبيجي والخردلي، سعر القطعة فقط 13,000 دينار. زائدا انه هاي عليها عروض كلها سعر القطعة تكون 13,000 دينار فقط حد نفاذ الكمية. انه يكون هيك شغله، شغل القطعة كلش حلو ومرتب، عرض خاص على القطعة 13,000 دينار. هنا عندكم مال كريسمس. هنا أنا كريسمس. اي يتوفر سعر القطعة 5000 دينار فقط. 5000 دينار فقط. هيك يتوفر مال بنوتات لحد عمر 8 سنوات، سعر القطعة 6000 دينار فقط، واللي يكون نوعيتها جلد تكون سعرها 6.5 لحد نفاذ الكمية. المجمع يحتوي على مكان خاص ملابس داخلية، زائدا شالات نسائية، زائداً وعندك كادر نسائي، الكادر اللي يختص المجمع كادر نساء فقط. هاي ملابس مال baby. هذا القاطع يكون هو اللي يحتوي على بناطيل ملابس baby من حديث الولادة لحد عمر 6 سنوات، بضاعة تركيه خامة اصلية. ايش قد اسعارهم ذني؟ يبدي السعر عندك من 5000 دينار لحد 8000 دينار. هسه عندنا ذني الملابس شنو العفو؟ هذه قاطع ملابس بيت. دشاديش عروض خاصة لحد نفاذ الكمية، دشداشه لحد XLR، سعر القطعة 13,000 دينار. هاي عندك تقول قديفه ناعمة، عرض خاص لحد XLR، سعر القطعة 7000 دينار. زائدا انه التراكات اللي تحتوي تكون نص ردان صيفية، عرض خاص سعر القطعة 5000 دينار. كل هذه التراكات عندك يكون هيك سعر القطعة 10,000 دينار. free size يلبس كل القياسات بانواع وطرحات. عندك هيك يكون سعره 10,000 دينار بالوانه وقياساته. تمام. اما التراكات الولاديه لحد عمر 12 سنة اللي تكون هيك سعر القطعة 7000 دينار. عندك هذا قطعه التراكات، اللي تراكات يكون النمري، ال free size، القياسات لحد XL large، الطرحات مختلفة، يكون سعر القطعة فقط عندك 15,000 دينار. اللبسات الخاصة عليهن عرض خاص، سعر القطعة 7000 دينار، سعر القطعة 7000 دينار داخل المجمع فقط. واجلك الله ذني الاحذية. هنا أنا عليهم عرض خاص اللي يكون عندك هيك سعر القطعة 7000 دينار فقط. 7000 لحد نفاذ الكمية. البوت هيجي يكون سعر القطعة 13,000 دينار لحد نفاذ الكمية، مع العلم الكمية محدودة. هيج كعب وهيج شغل مرتب، سعر القطعة 13,000 دينار. كعب مناسبات يكون سعر القطعة 10,000 دينار فقط. زائدا انه هذا البوت يتكون بثلاث الوان، عرض خاص، سعر القطعة 10,000 دينار، قياساته يبدي من 37 لل40، ثلاث الوان. وعندك مال الاطفال همين هذا؟ زائدا انه هاي مال الاطفال، يتوفر من عمر تقريبا من قياس 15 لحد عمر 36. اما عندك ضمن البوتات الفوق، عرض خاص، سعر القطعة 10,000 دينار. هذه كل قاطع الشبشب اللي هي تكون اغلى قطعه 7000 دينار وارخص قطعه 3000 دينار. القياسات اللي يكون هيك سعره 7000 دينار، هيك 5000 دينار، هيك 7000 دينار، اما الباقي كله سعر القطعة 3000 دينار فقط. هذا يكون عندنا هنا قسم الشامبوات والشاورات وجل الشعر وكريمات والمغذيه للشعر، زائد البروتينات والمعالجات للشعر. هذا القسم يتوفر عندنا. زائدا عندنا يكون بكشات، زائدا يكون طبلات اطفال. وذني مال راس السنه، العفو. ذني هدايا مال راس السنه، سعر القطعة تكون 1000 دينار فقط، اللي هي تزيين شجرة الكريسماس زائد نشره. وهذا يكون glass مع نشره، سعر القطعة 1000 دينار فقط. مع لانجوج اطفال، حافظة طعام، سعر القطعة 1000 دينار. تتراوح من 4000 دينار اللي هي تحتوي على فرش الميك اب، زائدا المكائن النسائيه، الفرش، الفوريو، القلاب حاجب، هذا القاطع كلها، فرشة ماسكات وانواع الفرش متوفرة. زائدا الليفه المغربية بنوعين. وين الليفه؟ هاي الليفه المغربية تكون عندنا بنوعين، هذا هيك يجي علبة هيك يكون بها ثلاث قطع، سعر القطعة 2000 دينار، وهذه قطعه واحدة تكون سعر القطعة 1500. هذا الصبغ، العفو. هذا صبغ اونو الغني عن التعريف، يكون خالي من الامونيا، اللون نفسه، سعر القطعة تكون على الخاص، سعر القطعة 6000 دينار فقط. كل الوان الشعر متوفرة، زائدا الاكسجين ومع ال blonder مالته اللي هو ال blonder الابيض والازرق والرصاصي. وذني القراصات؟ هذا القراصات القطعة تكون 500 او 1000 دينار، اللي هي القراصات، البوندات، الماسكات الشعر. ب1000 دينار. 1000 دينار. وذني جو، العفو. هاي سعر القطعة 500 دينار فقط. 500 دينار. 500 دينار. هاي الشفقات؟ هاي الشفقات سعر القطعة تكون 2.5، الطوق يكون سعره 1000 دينار، عندك خزامة الاذن يكون سعر القطعة 1000 دينار. جزدان نسائي نوعية ممتازة، عرض خاص، سعر القطعة يكون 2000 دينار فقط. زائدا يكون الماسك هيجي سعره يكون 3000 دينار فقط. هذا القاطع يكون هو قاطع الهدايا، اللي هو الهدايا بانواعها، set ملعقة مع سكينة، كل قطعه عن قطعه تختلف. اغلى قطعه تكون واغلى set طلع ثابت، سعر القطعة 25,000 دينار فقط. زائدا انه يكون هنا عندنا عدد ورد اللي هي يكون هيك ورد، سعر القطعة عرض خاص 1000 دينار فقط. 1000 دينار. 1000 دينار فقط. هذا القاطع يتكون كاحتياجات منزلية. عندك قوري مثلا، فرفوري، سعر القطعة 5000 دينار فقط. القوري اللي هو يكون بحجمين، اللي يكون هيك حجمه سعره 7000 دينار فقط، والحجم الاكبر يكون سعره 9000 دينار فقط. طلاء ثابت. هذا البايركس الجدار ذني. البايركس متوفرات من ذيك الجهة، يتكون عندك مواد منزلية، عندك هذا يكون القاطع كله، هذا القاطع السفلي كل القطعة سعر القطعة 1000 دينار. 1000 دينار ذني. 1000 دينار فقط، كل ما تحتاجه المرأة في البيت. ذني القطع على 1000 دينار. هذا قسم العروسة وناكم هيك يكون 6 كاسات، الباكيت يكون ب6 كاسات، سعر الباكيت 1000 دينار، والحجم الأكبر 6 كاسات يكون حجم الباكيت 1500 فقط. زائد هيك يكون 6 مواعين، سعر ال set 2000 دينار فقط. هاي العفو التحفيات. هذا نوع التحفيات اللي يكون هو اقل قطعه مثلا هيك سعر القطعة 1000 دينار، الحد اغلى قطعه تكون سعرها 5000 دينار فقط. انواع التحفيات موجودة. هذا القسم يكون هو قسم الاجهزة النسائية، قسم المكائن الرجاليه. يتوفر به جدر شمع، عندك مكاين نسائية حفافه، الفوريو، ماكينة الانزو اللي يكون عليها عرض سعر زائد سيروم، سعر القطعة 25,000. مكاين نسائية وصلتنا هيجي فد شي راقي كلش حلو، شغله مرتب، اللي هو يكون شاحن power مع مبخره، عرض خاص، سعر القطعة 10,000 دينار. اما عندك هنا اللكسونات، يتوفر بهذا القاطع اللي هو الشسوارات، الكاويات، جهاز عرض خاص يكون 7000 دينار، جهاز اكريليك سعر القطعة 7000 دينار فقط. القسم عندنا اللي هو قسم اللكسونات مانع تعرض. ايش قد ايش قد؟ هذا سعر القطعة 2.5 لحد 3000 دينار فقط. عطور درجة أولى، عرض خاص لحد نفاذ الكمية، سعر القطعة 10,000 دينار فقط، حد نفاذ الكمية، سعر القطعة 10,000 دينار فقط.